ليت العيون جماله تتأمل، فالقلب طول الهجر لا يتحمل. مهما وصفنا بالجمال نبينا، يبقى الجمال بوصفه يتجمل. قد حار قلبي في بهاء رياضه، والروح في عتباته تتذلل. لو عشت عمري في المدينة خادما، لا يكتفي قلبي ولا يتملل، بل يرتقي جاها بخدمة سيد بنعاله يرجو المحب يكلل. قلمي يسطر مدحه بتوله، فأراه سيالا ولا يتململ. فإذا نطقت فناعت لجلاله، وإذا سكت فحسنه أتخيل. إن قيل شمس قلت نور للدنا، أو قيل بدر قلت أحمد أجمل. فالشمس في الظلمات يطمس نورها، بضياء بدر الليل ذا يتبدل. وشعاع ذاك البدر صبحا يختفي، أما ثناء محمد لا يسدل. والكون بعد الجاهلية أشرقت بمحمد في أفقه شمسان. شمس تغيب ليومها ومحمد شمس تضيء على مدى الأزمان. هذا الحبيب ودربه منها دنا، هذا رسول كامل ومكمل. من هديه كل المكارم تستقى، والفضل في أخلاقه يتأصل. فالعاشقون توله في حبه، والمبغضون تقلقلوا وتزلزلوا. أضرم قلوب الشانئين بمدحه، وامدح أولاه مبجلا تتوسل. ذاك الممجد سيد الخلق الذي في مدحه وجه الدجى يتهلل. يا حبذا لو كنت في أيامه، قبلت يمناه كما هم قبلوا. والله ما عدلت بقبلة أحمد، أغلى الكنوز وما به يتمول. شرف على شرف كفى بك نيله، من سيد السادات أنت تحصل. من رام عزا ينتمي لمحمد، فبهديه ترقى الشعوب وتفضل. أو رام طيبا يستلذ عبيره،
فالمسك من وجناته يتسلسل. بمحمد أنا ملتمي، والحب يجري في دمي، ونشيد قلبي في فمي، إني أحبك سيدي. لمحمد أنا منتمي، والحب يجري في دمي، ونشيد قلبي في فمي، إني أحبك سيدي. أبكي المدينة فالحبيب بأرضها، يا ليتني بضيائها أتكحل، وأزور قبر المصطفى متشرفا، وأقول شعري مادحا أترجل. حن اليبيس لفقدكم وفراقكم، عجبا على من دمعه لا يسبل. جد بالوصال أيا نبي تكرما، فأنا عبيد بالذنوب مكبل. لولاه ما خلق الأنام بأسره، فمحمد من عند ربي مرسل. منهاجه حق بقلبي راسخ، فبه السمو وعنه لا نتحول. رباه بعد الموت أنطقنا به، لما نوارى في التراب ونسأل.